اليوم وصلنا المملكة المتحدة بريطانيا، الدولة اللي بدأت فيها الثورة الصناعية، أشهر نهر تقريبا بالعالم، وتم من بعدها اختراع الآلة البخارية. في وسط لندن ساعة بيج بن، وهون كمان تم اختراع الحاسوب والرادار والهاتف، وفيها أشهر الصناعات وأكبر الشركات حول العالم. وما لازم ننسى أنه فيها أعرق الجامعات العالمية هي لندن مثل إكسفورد وكامبريدج وجامعة مانشستر وإندنبرا. وهي الدولة نفسها عندها مستعمرات في كل أنحاء العالم. نحن طلعنا بهي الباخرة من الشاطئ الفرنسي على الشاطئ البريطاني. رح نطلع هلا نحن في داخل الباخرة. ثانك يو. الثاني كأنه حواجز. نحن هلا في أشهر ساحات لندن. عم تبيع البطاقات بتصيح هيك، فكرت بس عنها هي العاده ولا طلع هون كمان. هاي المسله مسله كليوباترا. شوارع الشواذ فيهم كثير شواذ. هلا نحن المفروض بسوق شعبي ورح نجرب كم اكله بس طيبه كثير، خلينا نروح نجرب شيء ثاني. What is this here؟ وعليها طبق جبنه ومن ايكونيك. هذه الباصات كانت في البدايات بحركها مين؟ الخيول. ويست مينستر. شوفوا قديش مليان القطار. نحن شارع اوكسفورد ونشوف الاسعار داخلها كيف. صباح الخير. كل دقيقة بيجي باص وكل مكان هون افارقة. نحن هلا امام قصر باكنغهام، وهذا هو نفس القصر اللي عاشت فيه الاميره ديانا. اذا جيت لهون سالت حالك سؤال الملكه هون ولا لا، اطلع على فوق القصر فوق. قيمت هذا القصر بمليار، مليار ونص. كانت اقوى سفن حربيه في العالم كلياته. بيمشي على هذا الجسر يوميا 40,000 شخص. فقررت اروح واشتري اكل لحالي. هذا ارخص سوبر ماركت او افخم شوارع لندن. بوابه بتفوتوا على المنطقه كلياتها الصينيين، منطقه الصينيين. وشارع لقطر. ذكرى حريق لندن الكبير 1600. نقدر نشوف لندن كلياتها من فوق هاي البناية. وطلعة ببلاش، يعني ما بتدفع عليها ولا شيء. So hungry, dude. It's not bad, yeah. بهي الباخرة من الشاطئ الفرنسي على الشاطئ البريطاني. رح نطلع، طلعنا الباص على الباخرة، ومن الباخرة رح نطلع على لندن. فلما نحن وصلنا على الشاطئ الفرنسي صرنا على المعبر الفرنسي، فتشونا واخذوا جوازاتنا، وبعدها مباشرة رحنا على التفتيش البريطاني. طولنا تقريبا 3 ساعات بالتفتيش، مع انه طلعت انا بجوازي الالماني اللي على اساس يعني فورا بتعبر، بس كان معي كثير افارقة فطولنا 3 ساعات. كان لازم نطلع بالباخرة. طلعنا الباص على الباخرة ورح نطلع على شاطئ لندن. هلا نحن في داخل الباخرة. في طبعا مثل مدينة، هي مدينة كاملة فيك تشتري فيها كل شيء. ثانك يو. وهذا أليكس. هاي أليكس من بلجيكا، كمان طالع على بريطانيا على لندن مثلي. هلا وصلنا على طرف لندن. المكان مختلف كليا عن الطرف الفرنسي، كله جبال، وبالطرف الثاني كأنه حواجز، سد منيع، كأنه سد عسكري محطوط من هذا الطرف ومن هذا الطرف. نحن هلا في وسط لندن قدام المحطة الرئيسية، محطة فيكتوريا للباصات والقطارات، لأنه امبارح جينا بالباص ورح نطلع هلا من هون على وسط المدينة. هاي هي وسط لندن.
وهذا أسامة من المغرب، امبارح وصل على لندن وبده يروح يدرس بأوكسفورد. وين رح تدرس؟ سندرلاند. امبارح تعرفنا على بعض أول يوم، اليوم رح يروح على سندرلاند يدرس، بس إن شاء الله مرة قادمة بنلتقى ان شاء الله، لأنه مخطط أنا كمان أجي أدرس اللغة الإنجليزية هون 3 أشهر. أنا بتوقع 3 أشهر كافي، وكون هو كمان تعلم كثير. اصلا انت بتحكي انجليزي شوي يعني. نعم، وان شاء الله أكيد. تروح الله وترجع يوفقك. بالسلامه. إن الله شاء يسلمك. الله. نلتقي بألمانيا ان شاء الله. تعال ايه ان شاء الله. ان شاء الله. شكرا. شو شكرا لك. ندخل ناخذ فنجان قهوه ستاربكس انا والكابتن اسامه. I want black coffee. Black coffee with milk. Morning. Thank you very much. بيكتبوا الاسم على القهوه. يا سلام. There is no. طبعا هاي المحطة الرئيسية تبع الباصات اللي بتطلع فيها على كل مكان من لندن وبريطانيا. طبعا في محطة ثانية بس هاي فقط للباصات. أسامة رح يطلع هلا. يلا باي باي. الله معك، توصل بالسلامة. باي. أسامة راح على نيوكاسل وإن شاء الله رح نلتقى فيه بعدين. احنا هلا في وسط لندن، وهذا اشهر نهر تقريبا بالعالم، نهر التايمز. ومن هون من وراء مسله واسد مصري هون واسد مصري هون. طبعا اكيد تسال حالك شو اللي جاب المسله هي لهون او هدول الاسود. المسله هي اصليه. قصه المسله هاي، المسله مسله كليوباترا، ظلت حدود 2000 سنه في مصر. هلا هاي المسله في وسط بريطانيا، في وسط العاصمه لندن. المسله هي وصلت لهون كهديه من الوالي محمد علي باشا العثماني. قدمها الوالي العثماني محمد علي باشا كهديه لبريطانيا بمناسبة انتصار اللورد نيلسون في معركة النيل وهزيمة الجيش الفرنسي بقيادة نابليون بونابرت بسنة 1801. ولكن المسلة ظلت لسنة 1887 بالإسكندرية بمصر بسبب ضخامتها وحجمها وتقلها، لأنه كان من الصعب بهذاك الوقت على أي وسيلة نقل منحوتة أو تحفة مثل هاي بطول تقريبا 10 متر من مصر الإسكندرية بسنة 1800 على لندن. لبين في سنة 1887 اجى الراعي الإنجليزي ويليام جيمس إيرسموس، وهو اللي نقل من الإسكندرية على لندن بمبلغ أكثر من 10,000 جنيه استرليني، وهذا المبلغ في وقتها كان كبير جدا. وصلت المسلة على لندن 1878 للميلاد طبعا، وحطوا بجانبها من كل طرف اليمين واليسار أسدين فرعونيين واثنيناتهم على هيئة أبو الهول. وفي 4 ديسمبر 1917 وخلال الحرب العالمية الأولى انصابت بضرر كثير كبير هاي المسلة بسبب وقوع قنبلة بجنبها بهذا الطرف من المدينة، وخلى عليها آثار كبيرة وحفر فيها، ولكن ما صلحوها، عافوها على حالها مشان تكون أصلية 100%. طبعا المسلة هي ما صار لها شيء، بس تضررت شيء بسيط بسبب الشظايا اللي طلعت من القنبلة. طبعا هي ما المسلة الوحيدة هون، في كمان في وحدة مثلها بساحة الكونكورد في باريس، نفس تقريبا المسلة ونفس طولها ونفس حجمها، صورناها لما كنا في باريس. هدول الأسدين مصنوعين هون، بس المسلة هي الوحيدة الأصلية، ولكن بالفعل المسلة ضخمة جدا وصعب جدا انك تجيبها بأي سفينة. ضلت 80 سنة، صعب يعني مستحيل تطلع أقل من 50 أو 100 طن. هل سألت حالك ولو لمرة ليش الساعة اللي موجودة في وسط لندن اتسمت ساعة بيج بن الأشهر بالعالم اللي بيزورها أصلا ملايين من الناس، اللي انبنت في سنة 1853؟ هلا رح أحكي لكم القصة. أصل اسم بيج بن اللي موجود حتى في داخل الساعة بيرجع نسبة لوزير الأشغال البريطاني بنجامين هول، هو اللي أشرف على بناء الساعة وبناء المشروع بالكامل. وأصلا سموها بيج بن لأنه هو أصلا كانوا بيسموه بيج بن، وهذا الشيء لأنه جسمه كان ضخم وهو رجل ضخم. بيج يعني كبير، وبن هو اسمه بنجامين، بيج بن بنجامين هول، وهذا هو أصل الاسم بيج بن. ومن ناحية تانية المصادر بتقول أنه ساعة بيج بن كانت أصلا بالخليل، وكانت صناعة عثمانية، أو بالوقت بالزمن العثماني صارت الساعة وبالضبط بالقدس بالخليل، وأمر السير الليمبي البريطاني إحضارها على بريطانيا، ومن وقتها هي هون، وهي بالأساس رمز من رموز فلسطين أو معلم من معالم فلسطين. بالبداية لما وصلت على لندن بعد إحضارها من فلسطين حطوها بالمتحف البريطاني بسنة 1922، وبعدها قصة بنائها وإنه شيدوها البريطانيين، طلعوها من المتحف وعلقوها على هذا البرج اللي هن صنعوه سنة 1953. على فكرة البيوت البريطانية والأماكن بتلاقيها على هذا الطراز كلياتها، بتلاقيها الطراز هيك فاخر. هلا اوريدي أنت بس وصلت لهون أيا كانت العملة اللي معك لازم تحولها للباوند البريطاني. فأنا جيت لهون معي يورو، ومشان تجنب أجار التحويل وهي القصص كلياتها من الأفضل إنه يكون معك كريدت كارد وتدفع عن طريق الكريدت كارد. هون أنت بكون وفرت أجار التحويل والعملة اللي بتدفعها على التحويل. امبارح كانت العملة مثلا 1 يورو
1.17 سنت بيساوي 1 باوند. فمن الافضل انه يكون معك انت كريدت كارد، كل مكان بيقبل الكريدت كارد وبكل مكان فيك انت تستعمل الكريدت كارد، افضل من التحويل. وقليل جدا الاشياء والاماكن اللي بتستخدم الكاش يعني. اكثر شيء رح تشوفوه اول ما توصلوا هو انكم تستغربوا من كل شيء موجود. الطرق بالعكس، الباصات بالعكس، كل السيارات اصلا بتسوق من باليمين الشوفير، ولا حتى الطريق يعني لما بتطلع بالطريق ومتعود انت دائما يكون الذهاب مثلا على اليمين وبالعكس الاياب، فهون الموضوع مختلف تماما. دائما كله بيكون بالعكس، كله من اليسار، الاياب بيكون باليسار بكل شيء، باي شيء. هون بتلاقي حتى البشر بتلاقيهم رايحين جايين بالعكس، يعني كله بالعكس. تستغرب من اي شيء ممكن يصير حواليك. والحلو كمان بتلاقي دائما السيارات القديمه، الطراز القديم جدا من السيارات بالاخص البريطانيه، التكاسي القديمه نفس الموديلات نفس السيارات ولكن بشكل حديث. امبارح جينا فرنسا كان شوب، كل مكان كان شوب، بس هون كان مطر. يعني لندن دائما الجو بيكون مغيم، هي مدينه الضباب، دائما مطر. اكيد وين ما رحتوا كمان رح تلاقوا في لندن اشهر الباصات، ايكونيك باص، هذا الباص الشهير اللي بلندن وين ما تروح حتلاقيه. أول ما شفته بالعالم راح تتذكر لندن، اسمه ايكونيك باص، الباص القديم تبع لندن بس بالطراز الحديث. نحن هلا واقفين بأفضل الأماكن وأشهر أماكن لندن، ويست مينستر، اسم المنطقة هي ويست مينستر، اللي بتضم أشهر نادي بالعالم، نادي تشيلسي العريق، راح نروح نصور فيه كمان. النادي الأصلي بيكون بهاي المنطقة. طبعا وين ما تروحوا عم بتشوفوا أنتم المباني قديمة، بعكس ألمانيا. ألمانيا الوحيدة اللي بتفوت بشوارعها بتلاقي إنه شوارعها حديثة، حتى المباني فيها حديثة. هذا كلياته من تأثير الحرب العالمية الثانية. مثل ما بنعرف كلياتنا ألمانيا تدمرت كلها، لذلك بعد الحرب العالمية الثانية اضطرت لبناء كل المباني جديدة. ولكن أمستردام، إيطاليا، بريطانيا، في كتير دول تانية ما تضررت بالشكل الكبير مثل ألمانيا، فما جددت كل المباني والأحياء اللي فيها. لذلك حتى في دخول لندن رح تلاقي إنه المباني كلياتها مهترئة قديمة جدا. لذلك أنا عم بقول الحرب العالمية الثانية أثرت بشكل كتير كبير على أوروبا. فقط لندن انقصفت ولكن مو بشكل ألمانيا. هذا أقدم تكاسي لندن اللي بنشوفه بعصر إليزابيث الثانية الملكة لندن. أجا بعد طريقة مواصلات هانكي تبع الحصان، صار تكاسي حديثة. بالمناسبة لأنه واقفين نحن جنب ساعة أو برج البيج بن، في مرحلة من تاريخ بريطانيا كانت تسمى مدينة الأبراج، من كثر ما كانوا يبنوا أبراج مثل هاي، مكاتب وساعات ومثلا الكنيسة وهيك. فهذا كان مرحلة من التاريخ. اليوم طبعا الأبراج كثيرة، بس هاي يعني كانت معلومة حول موضوع لندن ومدينة الأبراج. هاي كانت القصة وراء الأبراج. هذا الباص الأصلي القديم، حجم الساعة على أرض الواقع كبير جدا، أضخم مما بتخيل بكتير، وممنوع تطلع لفوق. أنا فكرت مسموح بس ممنوع، بس بنلتقط منه صور من الدرون. بس كمية سواح رهيبة. نزلت من الباص لانه خربط. بس الحلو هون كل ما تضيع بتلاقي حالك وصلت عند ساعة بيج بن. هذا الجسر، جسر اللي بيروح على ساعة بيج بن، اسمه جسر ويست مينستر. هي اصلا ويست مينستر منطقة كبيرة، جزء من لندن. وانا اصلا كنت حاجز بالبداية بمنطقة فيكتوريا الاوتيل، وبعدين انتقلت على الاوتيل الثاني كمان بمنطقة فيكتوريا. وانا بنصح اي حدا يجي ياخذ بهذيك المنطقة لانه افضل شيء بتكون في وسط لندن، قريبة من كل شيء، يعني قريبة من المعالم السياحية وقريبة من كمان من اكسفورد، شارع اكسفورد وكل الاماكن السياحية وكل المحطات الكبيرة اللي موجودة في لندن وكل شيء بدك اياه، وحتى من المطار يعني. هاي هي لندن اي، هي ضخمة جدا، اكبر ما بتوقع بكثير، يعني قد ما تقرب عليها بتحسها اكبر اكثر. رح نفوت ونقطع التذاكر، شو بدنا نشوف قديش على التذكرة. هاي البنت
عم تبيع البطاقات بتصيح، هيك فكرت بس عنها هي العاده، ولا طلع هون كمان عم تبيع التيكت بصوت عالي. اللي بده يطلع على الايلاند لازم ياخذ تيكت من هون. هاي الكميه كلها ترى تطلع على مدينه الملاهي وتطلع على الايلاند. شايفين على الحجم؟ لا اله الا الله. هون بيبيعوا التيكتات بالاساس كمان برا، وهون دائره واحده ب 30 باوند ودورتين ب 80 باوند. 3 دورات ب 80 باوند ودورتين ب 30 باوند. غالي جدا. الباوند يعني 80 باوند يعني تقريبا 100 يورو مشان 3 دورات بهي. هون بياخذ التيكتات. نحن هلا في ثالث يوم في لندن. شارع او شارع محطة ووترلو، هذا هو الشارع اللي ورانا، هذا هو الشارع ووترلو، وهي هي محطة ووترلو الشهيرة. دخلنا نروح من هون على شارع اكسفورد، بس ان شاء الله ما نخربط بالطريق كالعادة، يعني دائما نحن بنخربط. هي داخل المحطة متاهة، يعني بتضيع في أي ثانية. شوفوا على داخل المحطة الزحمة. أوه ماي جاد، شوفوا قديش مليانة قطار. نوع المواصلات هون كتير انترستينج، يعني حديث بنمط قديم، يعني الفورم كله قديم. نحن هلا في بوندا ستريت، وبدنا نروح من هون على اكسفورد ستريت، بس شارع مليان جدا. وطبعا بتلاقي فيه كمان كتير عرب، لانه اغلب الخليجيين بيجوا لهون، واغلب اللي بيدرسوا اصلا في لندن بيجوا على هاي المدينه، وعلى هذا الشارع دائما زحمه. شارع مزدحم كتير وفيه كتير ناس، ومع انه اليوم كان مطر يعني وما في مكان واحد يمشي. اي شخص اجى على لندن لازم يجي على هذا الشارع. نحن هلا في وسط شارع اكسفورد، وفي على الطرف الثاني واحد مشغل قران ومعلي الصوت طول الوقت، فاتح بسطه ببيع فيها كانه اناشيد وكتب قران. بس شيء يعني عجيب. بما انه وصلنا على لندن وعلى اشهر شارع اكسفورد، بدنا نحاول نشتري قطعه ونشوف الاسعار داخلها كيف. راح نجرب هاي. حلوه ما؟ البوطي الاصلي. الاحرى بدنا ناخذ بس هذا البوط وما رح ناخذ شيء. طبعا ما ننسى انه شارع اكسفورد فيه اهم واضخم واكبر الماركات العالميه مثل رولكس واديداس. كل الماركات العالميه تقريبا الموجوده الضخمه بالعالم موجوده هون. طبعا هذا الشارع بالليل مختلف كل الاختلاف عن الصبح. بالصبح حلو بس بالليل احلى. شارع اكسفورد بيضل شغال لتقريبا الساعة 11 أو 12 بالليل، ما بسكر. بيضل الساعة هلا على توقيت لندن الساعة 9:30، بيضل فاتح على الساعة 12 تقريبا شارع اكسفورد.